Yo yo حبايبي الكرام، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام. احلى ناس، صحة وسحوركم للجميع، واهلا وسهلا بكم حبايبنا الكرام بفيديو جديد يا اساطير. مثل ما انتم شايفين شباب، متجر تخفيضات. okay شباب، حبيب كثير متحمس شباب. انا الان يعني طبعا مش بال server ال MENA، بال server الاوروبي، يعني هذا سبقت الاحداث. okay يا اساطير، رح ندخل شباب نشوف المتجر التخفيضات ونجرب حظنا حظنا يا اساطير. let's go let's go بالوليد. يلا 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 يلا. oh my God، لازم اوقف. 78. wow، لوز اللوز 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 اللوز. okay شباب حبايبنا الكرام، طبعا شباب نعمل دخول ونشوف نكتشف المتجر. okay مع بعض. okay okay شباب، ولا هذا skin نادر. okay wow okay لا لا خلينا نركز شوي اكثر من هيك شباب. شو هالاشياء شباب؟ ويلي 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 شباب، شباب المتجر تخفيضات شباب. طبعا شباب راح يكون هذا مش متجر تخفيضات بال server الاوروبي. okay حبايبي، راح يكون في اختلافات بين ال يعني ممكن يكون في اشياء موجودة هون وفي اشياء كثير هون موجودة. طبعا هذا ال skin شباب الرئيسي عن جد 60 و60. لا يا اخي، لا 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 شباب، طولوا بالكم طولوا بالكم، شوفوا معي، ثواني شوي ثواني شوي شباب. شفت شيء ثاني شباب تحت اللي هو هذا الباندا شباب، هذا شفته كمان. طبعا شباب يعني والله حتى اوه حتى حلو، شخصيات موجود فيها واشياء كثير حلوة. حلو رومات. okay okay شباب، خلينا نعمل تبديل ونشوف الطرف الثاني. طبعا موجود فيه ال fire pass، شيء اكيد شباب مثل كل مرة. هذا هو ال skin البنت. okay عندنا البطريق، وطبعا شباب مثل كل مرة. okay يا اساطير، عندنا البدلة. والله في شيء اسطوري شباب هذا الحدث، والله شيء اسطوري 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 كثير. okay okay شباب الحلوين، يلا شباب رح نشحن الجوار يا اساطير ونحرق ابو المتجر يا احلى الناس بالكرة الارضية شباب. طبعا شباب بتمنى من كل اساطير شباب، طبعا هذا الفيديو رح ينزل متاخر بوقت شباب حبايبنا، كم رح ينزل على السحور تقريبا حسب البلدان شباب. بس ولكن شباب بدي من كل اسطورة شباب يدعمنا باللايكات والشيرات والبارتاجات شباب حبايبنا الكرام. طبعا شباب في عندي كثير من متابعين من ال server الاوروبي، لهيك شباب يعني رح نحرق متجر بهذا ال server، وراح نشوف شباب غدا. okay اول ما ينزل المتجر بال server MENA شباب اكيد رح يكون غير تقريبا، بس ولكن شباب رح نجيب ابو هذا المتجر شباب الحلوين. يلا ندخل 0 9 5 8 9. يلا شباب هيك شحنا الجواهر حبايبي، let's go. okay لوز صار معنا الجواهر حبايبي الكرام. لوز اللوز، خلينا نشوف العرض التراكمي، في تراكمي. okay شباب تم شحن الجواهر. يلا يا شباب نبلش بالحرق. طبعا شباب اول شيء رح نجيب كل السكنات هذول كلياتهم. okay نجيب هذا ال skin لوز التمانو ابلع. خلينا نعمل هيك، وقف شوي، نعمل هيك، هي جبنا هذا، نجيب هي التمانو. لوز اللوز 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 اللوز. هي جبنا skin البنت. والله ال skin شباب يعني هذا اول مرة بشوفه بالنسبة ل skin بنت، بس يعني كمان skin اسطوري. okay خلينا نجيب ال skin هذا الشباب. ايتا يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. يلا وخلينا نجيب شباب بالنسبة للرومات، يعني نجيب هذول كمان قسيمات. okay نجيب كل شيء شباب، كل شيء موجود فيه هون. okay يا اساطير، يلا نجيب هاي كمان تمانو. طبعا شباب يعني عن قريب شباب راح ادخل العب شوي بال server الاوروبي شباب. okay عشان نعمل جو اسطوري. هاي جبنا الشخصية مو شخصية هذا. okay هون جبنا كل شيء هون شباب الحلوين. شيء ثاني خلينا نجيب الدب، الدب كمان التمانو شباب. والله شباب محضر هذا الحساب الاوروبي شباب، يعني لوز. بتعرفوا شو رح نجيب كمان؟ رومات. يلا روح نجيب رومات، نجيب كل شيء شباب، نجيب كل شيء شباب، لانه كل شيء رح يفيد، رح نستفاد منه شباب لما ادخل مرات والعب بال server الاوروبي لعيونكم يا حبايبنا الكرام، لانه عندي نسبه كبيرة كمان من المتابعين بتابعونا بال server الاوروبي شباب. لهيك شباب رح نقوي الحساب server اوروبي شباب شوي شوي يا اساطير. okay شباب ما بعرف اذا عندي هاياتو ام لا، بس رح نشوف بعد شوي. خلينا نجيب ال skin هذا. اتا لوز اللوز اللوز اللوز. والله skin اسطوري شباب الصراحه، skin حلو. خلينا نعمل تبديل، نجيب ال okay تبديل لوز. okay عملت تبديل ولا لا؟ تبديل تبديل الان، تبديل شباب. رح نجيب ال هل تريد ان هذا العنصر skin الحيوانات؟ ايوه ال skin هذا رح ينفعنا، skin البطريق و skin البطريق الثاني شباب يعني. وهي الباقه ثواني شوي، هي ما عندي اياها. لوز اللوز تبعت ال dragon شباب عشان نطوره، القرش وكلش لوز، وبساقات هاي لوز لوز. لوس لوس. التيك توك هذا كمان، هي والله هي كمان حلوة نجيبها عادي. بالنسبة لل skin هذا، skin البنت كمان ايتا مانو، ايتا مانو. هي بالنسبة لي طبعا شباب ال fire باسات يعني ما يعني يلزم العب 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 عشان اجيبهم هيك شباب. ما راح يعني ما راح اخلي ال fire pass، ما راح والله يعني راح نفعله. هون يا صديقي بس نشوف نتاكد كل شيء، بس حابب اتاكد من هذا ال skin اذا موجود ولا لا عندي او لا. ثواني يا اساطير، يعني نجي للشخصية، Don't trust miracles. نجي للمخزن، الباقة، الباقات عندي هون، الصناديق التا. شباب شوفوا الحساب، يعني الحساب شوي شوي عم بحاول اطور. لا والله ما عندي. Don't trust. نجيب اللعيبة. ثواني بس يا اساطير. okay لوز اللوز. نجيب الباقة الهاي. والله شباب يعني متجر هذا فيه اشياء اسطورية الصراحة عن جد يعني. okay شباب هيك بكون جبنا ابو المتجر كله شباب. يلا نجيب ال fire pass، نفعل ال fire pass كمان. روح ابلع ابلع يا جميل. ليت تمانو. هي عربية شباب ما تعجبني. هيك بيكون جبنا كل شيء اعتقد. خلينا ندخل الان شباب نفتح نشوف الاشياء اللي عندي اللي جبناهم يا اساطير. جبنا كثير من الاشياء الحلوة. تعالوا نجي على المخزن. والله عندنا هدول، خلينا نحرق هدول اللي عندي، هدول الباقيات، هدول هدول اللفات الحاضنة. بضرب شو راح يطلع لنا شباب. اوتا روم همين. والله حلو حلو والله، حظ بيض هون يا شباب. طبعا اي يعني الحاضنة مش top top. هون كل شيء جبنا تقريبا. okay هون عندنا الاستبدال ال MP5 اعتقد. شو في عندنا هون يا شباب الحلوين؟ let's go. راح نجيب ال MP5 شباب، هذا MP5 كثير حلو، راح نجيبه هون. يلا نضرب لفات. اطلع والله طلع لي كثير من الاشياء. خلينا نعمل على التبديل، نرجع على التبديل شباب. هون عندهم يعني بنعمل استيراد، يعني نقدر نبدله باللعيبه هي. okay يلا نضرب هون يا شباب. اطلع ايوه و ثواني نشوف كم صار عندنا شباب. يعني راح اجيبه هذا بعد، يعني اذا ما جبته الان راح اجيبه بعدين، يعني ما في مشكلة. إيه 9. وقف شوي، كم عندنا هون؟ 900. okay. ايوه ايوه token token. إيه تعال روح معلم. token token كمان. okay لوز اللوز. هون جبنا لهذا الشباب. راح ندخل ونشوف الان المخزنات ونطور الاشياء اللي حصلنا عليهم شباب. نفتح هاي، رح ندخل نجربه شباب. هذا الشيء اكيد لازم نجربه. نفتح هذول كلياتهم، شوفهم كلهم نفتحهم شباب. نفتح كل الباقات، ما نخلي ولا باقه. ندخل على الصناديق شباب، نفتح ابو الصناديق، نفتح ابو الباكجات. اتا يلا ابلع ابلع. حيعطينا شيء دايم ولا لا؟ والله ما في شيء دايم هون. نفتح الباكجات كلها موجودات عندي شباب. والله ما في شيء. هي FAMAS، ال XM8، SCAR، البادجات هذول تبعت الكوبرا. والله في كثير اشياء شباب عندي هون. روح. الصور والله في كثير من الصور رح نفتحهم كمان. رح ننطر شوي نفتح هذول كلياتهم شباب. والله في كثير عندي اشياء. شو هي؟ قول لي. والله شيء كثير، والله في باجات يعني، والله ما توقعت ان موجودات هالباجات بهالحساب شباب. كل باجات والله في يعني باجات، يعني والله شيء حلو، شيء مرتب. لوز اللوز. يلا روح معلم. ال AK هدول لازم كلهم نفتحهم. وين وين الصور شباب؟ okay طبعا هدول شباب يعني نستبدلهم بصور full. UMP والله حظ بيض هون. لوز اللوز. ايتا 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 ايتا. يا اخي ما يخلصوا هدول يا اخي، ما يخلصوا يا اخي، والله اقسم بالله شباب اصبعتي وجعتني شباب. لو كنت بعرف كنت اجلت هذا الامر ليوم ثاني والله. يلا كفو. يلا خلصنا خلصنا حبايبي. رح ندخل نشوف نجرب ال skin شباب، نجرب ال skin يعني لازم نجرب ال skin شباب. okay نبدل نحط ال skin هذا. هذا بالنسبة لل skin يا اخي والله كوب. Join the battle. صراحة يعني ما يشبه شيء ها؟ The legend. ما يشبه، حبيت اجربه بس بشيء ثاني، بس عندي هون يعني بالنسبة للبنطال ثواني نجي لهون شباب، نحاول نعمل نظبط له تظبيطه حلوة. عندي هذا الشورت، اعتقد عندي ال skin الجاهز. عندي اياه شباب، بعرف كثير منكم عليكم. لبسنا ال skin الجاهز، هذا لبسنا ال skin الجاهز يا اساطير. نحط الحذاء هذا، يعني والله كشكل، والله حتى قناعة حلو، قناع كمان اسطوري، القبعة كمان حلوة، شاح كمان حلو. Don't trust me. okay حبايبي الكرام، هيك اعتقد جبنا كل شيء. خلينا ندخل نجربه شباب، شو رايكم يا حلوين؟ والله تعالوا ندخل game، game، ندخل game، نجرب شي game شباب. يلا شوف حظنا بشي game، يلا let's go، يلا let's go يا ستير، let's go ندخل game ranked شباب. بعرف نلعب هيك نتسلى شوي، let's go. okay okay شباب، okay يا حلوين، هيك شفنا دخلنا ال game يا اساطير. طبعا راح يكونوا، حتكون game شوي خفيفة شباب، مش مستويات اسطورية. طبعا هذا هو ال skin حبايبي مع skin الجاز، يعني عن جد كشكل مع قبعه وكل هالشيء شباب. لازم لازم. يلا يا اساطير، كثير منكم بيطلب مني العب جيمات. okay نلعب نفرجيكم الاشياء جلد وما جلد، لهيك شباب رح نلعب شوية جلد. okay لعيونكم يا اساطير. يلا ندخل نشوف شباب، ننزل نحاول نقطة شوي. شوف شباب اذا متت، اذا رح العب gameplay كامل، انزلت متت متت ما متت شباب خلص ال game على الاخر. يلا let's go يا اساطير. عندنا الاول اسمه ما اعرف شو اسمه، نهال سمارت وتير كي تير بروس، اشياء اسماء غريبة عجيبة شباب. يلا let's go، let's go يا اساطير. okay خلينا ننزل شباب. اوه ما حطيت فالكو. okay معلش، anyway anyway شباب، لوز اللوز. يلا نروح معلم، نروح ننزل هون يا شباب، ننزل بشي مكان. يلا شباب شوف حقيبتي لوز اللوز. ايه تمام والله راح اموت بسرعة ولا لا عجب؟ والله في اساطير بال peak هون كمان. ايه SCAR CAR CAR CAR. Double CAR ويلي. حقيبة شو حقيبتي شباب، اقسم بالله شيء بضحك. نلعب بال CAR شباب، double CAR روح. والله شباب يعني ما عندي ladder، عندي هون كريستيانو، بعرف اذا بطوره ولا لا شباب هذا ال server. هذا نشوف. ها واحدة حط لغم. انت واحد على اليمين. وقف ال music شوي عشان نركز. اوه في واحد على اليمين هناك. شفت شو؟ وقف شوي، والله دمجت واحد. روح ندمره، ندمجه يا شباب، نجيبه. وينه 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 وينه؟ تعال تعال تعال، 42 واحد باقيين. اطلع. لوز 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 معلم. لازم انتبه من هنا، لا شي ضربه. خلينا نلعب بال CAR و والله ما اعرف اذا انا محاطط ال اوه AK bro. ابلع يا ول ابلع يا اخي، والله يدمجون هون يا شباب. ما جبت ال يا رحبني. يا اخي شو هاد؟ عم بلعب بدون سكنات شباب. ايوه حتى شفتك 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 يا ولد، شفتك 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 شفتك، اقسم بالله شفتك. يا بيعمل حركة ال headshot يعني. لا يا ملعون، لا لا يا ملعون، لا. تعال هون، تعال تعال يا جميل. اوه okay ال M4 مع اللعيبة هي شيء سريع حلو. Okay طبعا شباب انا جايب عندي ال AK وكل شيء، بس ما يعني ما زودته مثل الدب. Okay هون جبنا هون skin كمان. Okay يلا خلص، يلا يا اساطير. حبايبي الكرام شباب اعطونا رايكم بال gameplay يا اساطير، ولا تنسونا باللايكات والشيرات حبايبنا، الله يسعدكم حبايبي الكرام. Okay هاي في واحد، اوه شفت واحد من بعيد. دايخ هذا، سطوني دايخ شباب، اقسم بالله دايخ شباب. هذا شكله عقاد عم يتسحر، ماله مركز بال game. صدقوني شكله. بس نحط ال free look، ال free look هذه اللي هون يا شباب، اللي هي النظرة الحرة. Okay ماني هذا صدقوني هذا الامام شباب، شكله كان عم عمي مخه رايح، مخه مركز بال loot. يا اخوي لازم تركز بال game يا معلم. تعال هون، تعال تعال تعال. والله نجيب ال AK شباب، نلعب AK بدون شيء. okay يلا خلينا نجرب ال AK. يا اخي ال AK شباب بدون skill بدون شيء اسطوري. هي واحد تحت. اقسم بالله شباب انا مع headshot hacker، headshot، headshot هكريه، صدقوني headshot هكريه شباب. دقيقة شوي نحط ال music الثانية. okay روح. وين؟ شوف الكاتانا شباب، الكاتانا جبتها من اليوم. okay حبايبي خطير. لا تنسونا باللايكات والشيرات والبارتاجات. okay حبايبي والله. هاي في ناس، في ناس، في ناس. عليكم الغدار. عليكم الغدار، غدرت الشباب، غدرتهم الاثنين. لوز اللوز. 10 kill مع يلا روح. وين راح؟ راح يموت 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 بال danger. تم رسالة نجاح. هيتا ابلع يا ولد. headshot. هذا بلقلق. هيتا مانو، هيتا مانو، هيتا مانو، هيتا مانو، هيتا مانو، هيتا مانو، هيتا مانو. ابلع يا ولد، ابلع يا ولد. لحد الان انا عايش شباب. وضع لوز اللوز. oh my God. روح يا معلم روح. يا اخي هذول ما يموتون بسرعة شباب. كفو 16 kill، رقم قياسي جديد. بس والله الصراحة شباب يعني غير ال gameplay وغير هذا كله شباب، يعني عن جد يعني ال skin حلو، هذا عجبني الصراحة. skin حلو، skin حلو. لا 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 bro، لا لا لا. ما عم بقدر. لا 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 لا. هو كم واحد شباب؟ في كتير، في كتير، اقسم بالله في كتير، في كتير. وين هذا؟ في واحد هون. اوه يا اخي من وين طلعوا هذول يا اخي؟ من وين طلعوا يا الزلمة؟ كفو عليكم. okay okay انا هون الان شباب، شفت واحد. هي واحد هون امامي. هون شوي. برا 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 برا. ما يعرف، ما يعرف انا وين، ما يعرف انا وين، ما يعرف. ابلع يا جميل. ده وقته، صدقوني ده وقته شباب، ده وقته، ده وقته. خليني اطور هاي. okay okay شباب خلينا نشوف الناس وين. headshot اسطوري معلم. معلم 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 معلم، طول بالك طول بالك معلم، طول بالك طول بالك، لا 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 لا، طول بالك. هيتا مانو، اقسم بالله هذا كان شباب راح يموتني كان. يا زلمة راح يموتني كان هذا يا شباب الحلوين، راح يموتني كان. يخرب بيته والله كان راح يموتني شباب. وين؟ اقسم بالله كان راح يموتني يا اساطير. هات نشوف يا اخي وين الناس، وين الناس، وين الناس؟ خلينا نشوف شباب. معلم طول بالك معلم، معلم طول بالك معلم، طول بالك. اتا خرب بيت سنتو يا اخي. ما هي هذا، ما هي، ما هي شنو؟ لا مستحيل. يلا اوه لا، في ضرب، في ضرب، في ضرب، في ضرب، في ضرب، في ضرب. شفت واحد هنيك على اليسار. على اليسار شفت واحد، هي على فوق. اتا ابلع يا جميل. والله شباب 25 kill شباب. هي واحد فوق، هي واحد فوق. يا اخي خردقته هذا، هذا خردقته بكل معنى الكلمة. اقسم بالله خردقته يا شباب هذا. ما شباب يعني والله شوف يعني 26 kill والله حلو. ده game ranked يعني حلو. بس ولكن يعني المستوى يعني مش top top شباب، فهمتوا علي كيف؟ الصراحة مش top top كثير كثير، تمام؟ يعني مش top top على الاخير شباب، بس ولكن يعني كمان حلوة هذول هال game يعني، هل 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 عدد من الكلات يعني شباب شيء اسطوري الصراحة. okay okay وين الناس؟ اوه شفت ابيم عليهم ابيم عليهم ابيم ابيم ابيم، معه sniper معه sniper، تعالوا تعالوا ابلع، تعالوا هون يا ولد، تعال طيب معي بال sniper، مو عيب عليك؟ حط ثلجي حط ثلجي حط ثلجي، شوف حط ثلجي ابلع يا جميل. هاي يخرب بيتك. يمكن هذا بقيم علي يا زلمة، بقيم علي يا زلمة. هات نشوف. wow شباب بخ اثنين، يلا. لا لا بخ خمسة، شو عم بقول؟ حجيب كم kill عجب يا ترى؟ يلا في واحد down. Headshot اسطوري، headshot اسطوري شباب، يا للروعة. Wow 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 bro، هنطلع لفوق شوف هذا هذاك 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 شو عم بقول انا. Okay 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 وين الناس؟ هي واحد هون يبلع. يلا شباب باقي اثنين يا اساطير، باقي اثنين يا اساطير. وين هدول؟ يطلعوا يروحوا يمنيتي يا زلمة. وينهم؟ وينهم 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 وينهم؟ نطلع لفوق نشوف الاوضاع. والله شغلت كريستيانو، اقسم بالله شغلت كريستيانو شباب. اي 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 اي. Okay شباب باقي الاخير. Okay باقي الاخير، خلينا نجيب شوف وين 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 الجميل هذا. والله شباب يعني الصراحة ال skin يعني شيء اسطوري كثير شباب، صراحة يعني شيء مرتب على الاخير. في wow هون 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 معلم، هون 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 هون. ثواني تعال هون، تعال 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 معلم، تعال bro. وين راح؟ اوبا كفو يا اساطير كفو. شوف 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 الرقصة، شوف الرقصة، شوف الرقصة، شوف الرقصة، يا سلام كفو. Okay شباب الان شباب يعني اكيد بعرف ان كثير من البنات يعني رح يقولوا ليكو ليش يعني ما تجرب شخصية البنت يعني وتشوف تشوف لنا شخصية البنت. طولوا بالكم شباب رح نجيب كيلي. Okay. كم عندي من الذهب؟ ما عندي شيء شباب. Okay يلا معلش. رح نخلي الشخصية هيك بس يصير رح نرفع ال level هيك. ما راح شباب ما نقدر، رح نحط الشخصية. Okay اذهب للشراء. What؟ ما عندي اياها. ما عندي يا شباب والله فكرت انه كان عندي. Okay يلا طولوا بالكم يا اخي ما عندي شيء شخصية. شو من كان تحديد؟ تحديد يا اخي جوز. يلا نحط شخصية البنت شباب. يعني والله شباب يعني بالنسبة ل skin بنت كمان شيء حلو. طبعا هدول السكنات اللي عندي اياهم شباب مثل ما انتم شايفين. والله حتى ال skin البنت يعني شيء مرتب شباب، شيء اسطوري. يلا شباب نروح نجربه العين البنات، نجربه يعني نجربه شوي بعرف يعني. Okay لوز اللوز يلا let's go. خلينا ندخل نجربه شباب الاساطير. Let's go ناخذ ان شاء الله يكون في حدا بالتدريب على القليلة. Okay يلا ندخل هون شيء سريع. روح روح معلم، روح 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 روح. Okay يا شباب let's go. هذا هو ال skin البنت يا اساطير، عن جد كشكل حلو كمان يعني قبعة كوبوي يعني شيء cowboy bro cowboy. بلشنا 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 بتبلع ولاك بتبلع ولاك بتبلع. يخرب بيته من حاله. هاي عندي كمان، هاي رح تجيني من ورا. بتبلعوا بتبلعوا انتوا الاثنين بتبلعوا. بتعرفوا خلينا نهرب خلينا نهرب خلينا نهرب. هلا والله بالجميل، هلا حبيبي. ايه شو هرب يا زلمة. هاي حلوة، كيفك؟ ان شاء الله بخير. لا تقتليني، قتلتني. لا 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 لا، خلص يكفي شباب، يكفي شباب، لانه تاخرت كثير عليكم شباب، طولت الفيديو كثير شباب. الفيديو تقريبا 25 دقيقة. okay يا شباب الحلوين حبايبنا الكرام، شكرا كل اسطورة شباب تابعنا من اول مقطع لاخر مقطع شباب. اكتبوا بالتعليقات لنشوف مين اللي تابع المقطع اول مقطع، اكتب تعليق، اكتبوا انا. okay حبايبنا الكرام، طبعا شباب لما ينزل الحدث يعني راح ينزل متجر غامض، اكيد ممكن يختلف يعني اختلاف كلش، مش يعني ممكن يكون مش مثل اللي عندنا بال server MENA. okay حبايبنا الكرام، رح نشوف مع بعضنا شباب ان شاء الله بفيديو جديد غدا باذن الله تعالى. okay يا اساطير، مو غدا، اليوم يعني اليوم، حسب الوقت، حسب الوقت اللي انتم موجودين منه. حبايبنا الكرام هيك بيكون انتهى المقطع لليوم. ان شاء الله عجبكم المقطع، لا تنسوا تشوفوا، عم بتفرج على حالي شوي بنفس الوقت وانا فاتح الكاميرا. يلا خلينا نركز، شوفوا الفيديوهات الموجودة على اليسار، على اليمين، يسار، هون يسار. okay شاهدوهم شباب، ولا تنسونا باللايكات والشيرات والبارتاجات. اشوفكم على خير شباب، شكرا لوجودكم معنا، الى اللقاء. وين الكبسه؟ ليك الكبسه.